السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله نصوب لكم غنبداو بواحد الفيديو إن شاء الله. واحد سميتو الدواء ديال البرد، يعني الكحبة ولا الكحة. عندي هنا ربعة ديال الشريحة مغسولة نقية، وعندي 3 الفصوص ديال الثوم. غنقطع هاد الشريحة على جوج وغنديرها في الكسكاس هانتوما كتشوفوا. غنديرها طبعا راه ناشفه، راه غسلتها بحال اليوم الغد ليه. غسلتها وحطيتها في الثلاجه، باتت في الثلاجه باش ترطب مزيان، باش تجيني ساهله في التفوار. حيت الحاجه الا فورناها كتحافظ على القيمه الغذائيه ديالها. درت الشريحه دابا تفور في الكسكاس. غنقطعها على جوج كما قلت لكم، ونحيد ليها داكشي اللي فيها، داك الشابو ديالها وداكشي نحيدو. نحيد لها كاع داكشي اللي فيها. المهم راه نقيتها وغسلتها، غنحطها تفور. الى رقدناها، الى غسلناها ما نرقدوهاش في الماء لان كيمشيو لها الفيتامين ديالها. كنغسلها مزيان، غسلتها مزيان مزيان وحطيتها في الثلاجه باتت فيها في بواطه كما شفتوا. وجبدتها لقيتها رطبت، باش ما تستغرقش ليا الوقت بزاف في الفوار، حيت انا بغيت نفورها مع الثومه. الدواء ديال الكحه وديال فيتامين دي. المهم مزايا ديال الشريحه، راه الشريحه اللي هي التين. الله تعالى قالك والتين والزيتون، صدق الله العظيم. غنديرها هكا تفور رابعه، اللي بغى يدير نص كيلو، اللي بغى على حساب. هي ما مضراش نهائيا قد ما كليتي فيها. الا كانت رطبه، الا كانت رطبه جديده يعني معسله مزيان، ما تحتاجش تغسلها ولا تفورها، تقطعها هكاك وديرها. الا ما كانتش هكا كترطب مع دابا وقت البرد والكحبه. غادي نقطعها هكا ونديرها في كسكاس تفور مع 3 الفصوص ديال الثوم. هانتوما غتشوفوا صافي. دابا غادي نقطع عليها الثومه 3 الفصوص مع ربعة ديال الشريحه. على فكرة هاد الثومة كنحيد ليها القلب ديالها، كيجي شوية عاطي ريحة مجهدة. 3 الفصوص ديال الثوم مع ربعة ديال الشريحة. غنديرهم يتفوروا مزيان واحد ربع ساعة هكاك، لأن غير على حساب الثومة طيب ما الشريحة راه رطبة مزيان. حتى واحد ربع ساعة هكاك، ومن بعد نوريكم كيفاش غندير ليها. صافي دابا هي هادي قديتها. الماء ها هو سخون، درتو في البرمة اللي هي القنجرة ولا الطنجرة ولا الطنجرة. صافي غادي نغطيها نحطها دابا تفور، ومن بعد
نتلاقاو، راه نحطها دابا تفور. الشريحه ديالي ها هي بعد ما تبخرات، هي والثومه راه باقا سخونه، راه ما شفتوا الفوار كيخرج منها. هادي دقه بطله للرواح، الكحبه، وداكشي كاع اللي في الصدر دقه بطله عليه. وزيد المزايا اخرين ديال الشريحه والثومه، راه مفيده وصحيه بزاف بزاف، مع المكون ديال هو زيت الزيتون، زيت الزيتون جديد. هانتوما دابا غنمعسها، شفتوا كيفاش دايره الثومه ولات كي بوماضه. صافي غنحطها هنايا، شوفوا انا غنبقى نمعس فيها في الكسكاس. طبعا راه ما غاديش تخرج ليا لديك الجهه الاخرى. شفتوا كي ولات. هادي اللي تياكلها من بدايه الشتاء راه ما يجيش الروح حتى الا جا يجي خفيف، لأنها وقايه من بزاف ديال. صافي انا معست الثومه مزيان، الشريحه بلا ما نمعسها لانها رطبه. بغيت معس مع الثومه باش تخلط معها، باش الواحد ملي يهز معلقه ياكل يهز الثومه مع سميتو. عندي هنا واحد نصف ملعقه صغيره ديال الزعتر، حتى هو صحي، درتو لتحت. عاد غنحط عليه هاد الشريحه مع الثومه. هانتوما غنحطهم. طبعا سطح العمل عندي نقي. صافي هانتوما مبقات فيها حتى شي حاجه، كسكاس ما بقى فيه والو. غنحيد ديك الثومه اللي بقات فيه داكشي. صافي هانتوما هداكشي اللي بقى فيه حيدتو. صافي دابا غندير المكون الاساسي اللي هو زيت الزيتون. ها هي زيت الزيتون جديده، يلا طحناها ديال هاد العام. غنغطي هاد الشريحه او التين، غنغطي هاد التين مع الزعتر مع الثومه. هذا الدواء ديال البرد وفيتامين دي في نفس الوقت. المزايا ديال الشريحه راه لا تعاد ولا تحصى. ديال التين، المزايا ديال التين راه شي حاجه مخيره. ها هو داك الزعتر بقى لتحت مع ديك السخونيه ديال الشريحه والثومه والزيت غادي يطلق وغيعطي نسمه زوينه في نفس الوقت، هو صحي للصدر. ها هي انا صايبت غير نص قرعه مع قمام قاده، اصلا ما تبقاش مده طويله. دابا البرد بنادم تياكلها يوميا. تاكليها معلقه في الليل ملي تبغي تنعسي، معلقه في الصباح على الريق. صحيه بزاف بزاف، مفيده. مع فورتها بقات محافظه على القيمه الغذائيه ديالها. انا كما قلت لكم فورتها على حساب ناشفه شويه قاصحه شويه، داكشي علاش فورتها. ونيت الثومه حتى هي طيب شويه. والى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خير على المتابعه والمشاركه، جزاكم الله خير، لا يجعله في ميزان حسناتكم.